كيف حالكم طيبين؟ بسم الله. طبعا انا ما ساحب على القناة، نزلتكم ببجي موبايل، ما ساحب على القناة. أنا دابني اشياء بالماينكرافت، فيعني دابني اشياء بالسيرفر مالي عراقي كرافت، وراح اشوفكم الستون وارجع على البيت. طبعا ما عليكم بهاي الحفرة، راح اصيدها ان شاء الله. وصديقي انطاني هدية وقال لي انس اذا تبني محكمة وسجن انا اطلع من السيرفر. طبعا هاي الاشياء كلها محل TNT، محل كتب، محل ender pearl، محل فايرفوكس، محل اي شيء، اي شيء، كل شيء. فما حاجة لانه اكو اشياء ما اريد اطلعها بالمقطع، ومحل صوف، اكو اشياء ما اريد اطلعها بالمقطع، لانه صاحبي قال، صديقي علي هو ما عنده قناة، قال لي لا تطلع من تصور وتصور ال spawn لا تتقرب حيل، بس صور لهم من بعيد وارجع، لا تصور لهم لانه اكو اشياء بعدني ما مخلصها اني. فقال لي تصور من بعيد تشوفهم ال spawn صار وترجع تصور بيتك وتنهي الحلقة. فقال لي تنهي الحلقة وها هي. اذا اصور ال spawn راح يزعل علي ويفجر بيتي، فاني ما اريد انه يفجر بيتي. بيتي متغير طبعا، اكو اشياء متغيرة فعادي. فنروح طبعا المخزن اكو بلكونة ورا ومخزن، طبعا اللون متغير، مخزن ومخزن ما اشوفكم اياه لانه بعدني ما مكمل. هنشوف صندوق البريد شو بيه. واو كتب، طبعا ما ادري شنو، انتو اقروا، شنو التطويرة مالتي مال السيف. طبعا ما يحرق فعادي، ما هو ما يحرق سيفي، بس 3 ضربات يموت الشخص، يموت ولا اي شيء. اوه ماي جاد، اللي ترى ايميرالد، توتم، نيم تاج، زجاج، دايموند، صرت اي دايموند، ايرون، اي ايرون. اوه ماي جاد، معانا اكسره بال الصندوق، اكسره بالسيف يا المتخلف. فخلي اشوفكم قصدي المخزن. هاي ما عليكم، ببغاء ازرق، ببغاء اخضر، اصفر. انا كان عندي ببغاء اصفر بس ما بعته. هاي هنا دروع القديمة، دايموند، زجاج، صوف، بوب، بلوستون، شغلات الردستونية، محل كتب، قصدي كتب، صناديق، كتب، اكس بي، فنس، هاي الاشياء، حديد. هاي ان شاء الله استخدمها بس بالمحكمة وبالسجن. طبعا القاع ما راح اخليها ديار، قصدي هذا اذا اسجن علي، اذا اسجن علي يعني اذا مثلا سوى شي بالسيرفر، احنا عندنا قانون اذا اسوي سيرفر، قصدي يا اسوي سيرفر. اذا اسوي محكمة بالسيرفر، اي واحد يسوي اي، مثلا يفجر بيتي، مثلا يسرق اراضي، مثلا اي شي اي شي، يتحاكم. وهذا طبعا بين الحلقة كان اكو كلب وكان اكو باندا، فالمنطقة انا شلت اي كلب، شلت الباندا. فهاي المنطقة راح اسوي مسطحة وراح اسوي اشياء ال bow تطويره نفس هاي التطويرة، لا، هاي التطويرة تختلف عنها. فهاي التطويرات مالاتي مال هذا السيف، ال pickaxe، ال shovel، ال pickaxe وال bow. فصارت الدنيا ليل، انام وانهي الحلقة. شفتكم ال spawn، فقال لي لا تخرب. انام وانهي الحلقة، يعني انام واقعد، من اقعد انهي الحلقة. طبعا ما شفتكم، سري نفس اللون البيت، سري نفس اللون البيت. فمع السلامة، لا تنسون like واشتراك، وطبعا انا ما ساحب على القناة، ونشوفكم مقطع جديد. ما ساحب على القناة.